مروة عمدوني، spécialité gaz pétrole، ناشطة في المجتمع المدني، رئيس جمعية شباب فاعل بباجة. كنت عضوة في عديد الجمعيات. حبيت نشارك في الحملة التحسيسية هذه خاطر نعرف قيمتها ونعرف أهمية ارتفاع اللي هو الهدف الأول، ارتفاع نسبة المشاركة في الانتخابات. ثاني حاجة، احنا نحبوا نوصلوا أن نبدلوا عقليات، مش juste الانتخابات هذه، يولي المواطن في تونس يؤمن اللي هو يلزم يمشي ينتخب، خاطر هذا باش يحدد مصير البلاد، باش يغير المستقبل نتاعنا. Donc في الدورة التكوينية هذه عرفت برشا حاجات، كيفاش نتعامل مع العباد، كيفاش نجم نتعامل مع الفئات الهشة، كيفاش نجم نوصل نقنع العباد بالهدف نتاعنا باش نجموا نوصلوا نحققوا معناها مبتغانا وأهدافنا باش نحسنوا البلاد هذه.